مساء الخير، شلونكم بنات؟ اخباركم؟ صحتكم؟ جمعتكم مباركة ان شاء الله. مساكم معطر بذكر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله كملت تنظيف البيت وجيت شعلت ال heater. طبعا اول مرة اشعله، قلت اخلي لبان الذكر وحرمل شوية يغير جو البيت، وهمين ريحة اللبان الذكر حلوة بالبيت. بعد ما كملت التنظيف لازم بخور، وانا مخلصة بخور، فقلت اخلي لبان الذكر وحرمل. هسه شنو نجي نحصن نفسنا ونحصنكم ويانا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سور ببطن سور، بيرق علي وفاطمة منشور، علينا وعلى دوائرنا. آية الكرسي تصبح وتمسي، البعيد بعيد والجريب يخطي. يا الله يا محمد يا علي. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد. هم قولوا ما حصنتكم وياي بنات. إذا أول مرة تشوفون قناتي لا تنسون تتابعوني حبايبي. يلا أحبكم، مع ألف سلامة، bye bye.